تخفيض بين قياسات 40 لل 50. شوفوا الموديل، قرب قرب قرب، شوفوا الموديل. الردن كله لاستيك، الخصر لاستيك. شوف عيني هذا هاي الموديلات ساتين اسود. شوف الموديل، شوف الموديل فقط لون اسود. هواية موديلات وصلت 42 ل 52. شوف الموديل، شوف الكلوشه، طانه مبطن ماش شيفون. متابعينا الكرام كله على الفساتين الاسود، توفر من عنده كمية. شوف الموديل قياساته 42 ل 52 والسعر تخفيض، تخفيض مبطن ماش شيفون. متابعينا الكرام وصلت عندنا فساتين الشيفون. شوف الموديلات، ما نتوقف، يوميا ننزل موديلات. هاي تكررت عندنا الوجبة. شوف يعني 42 ل 52. شوف يعني هذا فساتين شيفون كله كبد. كله على السوادات القياسات 42 ل 52. الموديلات من 42 ل 52 كله تخفيض. كلوشه بطانه شغل درجه اولى. شوف يعني على السوادات فساتين الشيفون اكثر من موديل، يعني هواي موديلات دي فقط اسود. شوف كله كبس من جوا، ردن كبس، والسعر تخفيض 42 52 تخفيضات. نفس فساتين الشيفون الاسود فقط اسود. شوف الموديل هذا مدمر من الشحن. هذا يعني الموديل قياساته تبدي من 42، من 40 لل 50. هذا بس قياس الكرام فساتين السود. هاي يعني كله على الكبيس، قياسات مالته قرب خلي يشوفون 42، هذا اصغر قياس الى 52، من 42 ل 52. النسائية small medium large X large، يعني 38 ل 48. شوف هواية موديلات، هواية موديلات كلها تخفيض، كلها تخفيضات. قمصان نسائية small medium large X large، يعني 38 ل 48. كلها تخفيضات. موديلات هواية مشكلة تخفيضات. هذا اصغر قياس السمول لبس ل 40 ل 46 48، يعني ماشي اللوري. هواية موديلات. يلا مرحبا متابعين، عندنا قمصان نسائية قياساتها small medium large X large، يعني 38 من 48 46. شوفوا كلها تخفيض، تخفيضات عدة قميص. أولى قياسات 100 تبدي، هذا أكبر شيء. مرحبا.